السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعافية. إذا أول مرة بتشوفوا القناة بتاعتي، أنا رزاز أم محمد، أهلا ومرحبا بكم في قناتي. بتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يصلكم كل فيديو جديد بنزله، وعمل لايك للفيديو إذا عجبكم. طيب، وصفتنا لليوم هتكون الزلابية السودانية، أو بسموها لقمة القاضي أو العوامة. نفس الطريقة ونفس المكونات، بس باختلاف الأسماء في الدول. آه طريقة ناجحة 1,000,000%. والزلابية بتاعتك بتطلع مقرمشة من برا وهشة من جوا وطرية وفاضية، وما بيكون فيها لب من جوا، ومستوية. وزي ما انتوا شايفين اللون الذهبي الحلو ده موجود في الزلابية بتاعنا. نشوف المكونات بتاعتنا بتاعت الزلابية أو لقمة القاضي أو العوامة. بنحتاج لمقدار بتاع كوبايتين بتاع دقيق، وطبعا الدقيق انتوا بتتحكموا في الكمية بتاعته حسب كمية الزلابية الدارين تعملوها. بس الكوبايتين دي بتعمل لك كمية كبيرة من الزلابية. بعد ذلك بنضيف عليهم ملعقتين من السكر، وبنضيف عليهم ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية. ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية، يا هالخميرة بتاعت الحلويات. برضو بنضيف عليهم رشة بتاعت ملح، مقدار ربع ملعقة صغيرة من الملح. نخلط المكونات بتاعت الجافة مع بعض. الطريقة دي لو اتبعتوها الزلابية بتاعتك بتطلع معاكي رهيبة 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 الشديد. نخلط بعد ما خلطنا المكونات بتاعتي جافة كويس. بعد ذاك هنجيب الموية بنضيف مقدار بتاع كوباية بتاع عصير كبيرة من الموية. نعجن. بعد ما ضفنا الموية نعجن الدقيق لحد ما نعجن كويس، لحد ما نتحصل على قوام بتاع عجينة تكون متماسكة وطرية في نفس الوقت وما تكون قوية. زي ما انتوا شايفين اعجن العجينة بتاعتنا وارجع لكم. شايفين ده القوام اللي احنا عايزينه للزلابية. ما تخافوا بعدينك لما الزلابية بتاعتك تختمر القوام بتاعها بفيك شوية، وبتكون معاكي رهيبة شديد. زي ما انتوا شايفين هنا بعد ما العجينة بتاعتي اختمرت وقوامها بقى حلو شديد. بعد ذاك هنجي نجهز الشربات أو الشيرية بتاعتنا. ناخد حلة على النار، نضيف عليها مقدار بتاع كوباية بتاعت سكر، نضيف عليها مقدار كوباية بتاعت موية، نحركهم مع بعض. بعد ذاك نجي نعمل الزلابية بتاعتنا. ناخد طوة في النار، ونضيف عليها كمية بتاعت زيت قزيرة عشان الزلابية بتاعتك تنجح. الزيت خليه يكون شوية كتير، عشان بعدينك لما ترمي الزلابية بمجرد ما ترميها الزلابية بتاعتك بتنفش وبتتحمر معاكي، ومستوى التحمير بيكون نفس الدرجة بتاعت التحمير حقتك. طيب نجي للرمي بتاع الزلابية. أول حاجة غسلت يدي نظيف. بعد ذاك هاجي أشيل كمية من العجينة في يدي الشمال، وأشيل ملعقة صغيرة، أصغر ملعقة عندك تشيليها وتقطعي بيها الزلابية بتاعتك عشان الزلابية تجيكي حجمها حلو، حجمها يكون مناسب. زي ما انتوا شايفين دي الطريقة اللي هنستخدمها. وطبعا انت وطريقة استخدامك، بس الطريقة دي طريقة ناجحة وما في اي حاجة، طريقة سهلة وبتطلع لك اللقيمات بتاعتك او الزلابية بتاعتك تكون بنفس الحجم وبنفس المستوى بتاعها كله. زي ما انتوا شايفين بمجرد ما بس بخد العجينة في الزيت. واهم حاجة برضو في نجاح الزلابية انه الزيت بتاعك يكون سخن، ما يكون بارد. لو بقى بارد الزلابية بتاعتك بتشرب الزيت وما بتتحمر وما بتكون حلوة، وما بتكون ملانة زيت. لو اكلت قطعة واحدة بتحسي بانك قهمتك او ملت لك بطنك، بالذات مع رمضان ما بيكون حلوة.
شايفين بدع بس العجينة في الزيت وعلى طول العجينة بتتنفخ. بعد ذاك نجي نحمرها نحركهم مع بعض. وتجي بعد ما تتحمر تطلعيهم وتاني هنرمي مع بعض عشان تشوفوا الطريقة. تشيلي كمية من العجين في يدك وتتحكمي في كمية العجين، انك تضغطي على اصبعك الكبير واصبعك السبابة، وبعد ذاك تشيلي بالملعقة وتطلعيهم وترميهم. نجي للشيرية بتاعتي بعد ما خطيتها في النار بدت تغلى. بعد ذاك بضيف عليها عصرة بتاعت ليمون. نخليها تنجض. وهنا ما شاء الله تبارك الله الزلابية بتاعتنا حمرناها وطلعت كمية زي ما انتوا شايفين كميتها حلوة. الزلابية وهي برد، بعد ما الزلابية تبرد الشيرية لازم أو الشربات بتاعك يكون سخن. تجي ترمي فيها ترمي الزلابية في الشيرية وبس تقلبيهم، تاخد لك مدة بتاع دقيقة في الشيرية وتطلعيهم على طول، ما تخليهم جوا عشان ما تسقليكي أو تبقى ليكي لينة. كده الزلابية بتاعتك بتفضل زي ما هي، بتفضل هشة وبتكون مقرمشة. بعد ذاك طلعنا الكمية اللي خديناها في الشيرية، هنجي نرش عليها سمسم. طبعا التزيين زي ما انتوا حابين، ممكن تخلوها كده، ممكن تزينوها بالسمسم، ممكن تزينوها برشة بتاعت قرفة، ممكن بجوز هند، الحاجة اللي انتوا حابينها. هنا بعد ما خلصت الكمية ضفت كمية تانية في الشيرية وجيت أضيفتها في الصحن. برضو هزينها بالسمسم. ما شاء الله تبارك الله، دي ما الكمية كلها، في كمية خليتها من دون شيريا. زي ما انتوا حابين، لو حابينها من دون شيريا برضو ممكن بس تكتفوا بكده، بتاكلوها مع الشاي، تشربوا بيها مع القهوة، الحاجة اللي انتوا بتحبوها. بتمنى الفيديو ينال إعجابكم، وإذا عندكم أي سؤال اكتبوا لي في خانة التعليقات. وما تنسوا عمل لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد بنزله. زي ما انتم شايفين ما شاء الله تبارك الله الزلابية رهيبة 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 شديد. بتمنى تجربوها بالطريقة دي، إن شاء الله هتنال إعجابكم. لحد ما يلتقيكم في فيديو قادم أترككم في رعاية الله.